السلام عليكم. دونك غنكملوا ليكزامان 2 ديالنا ليكزرسيس 3. وصلنا ليكزرسيس 3. دونك ليكزرسيس 1 كانت عندنا لي ديستريبيسيون ديسكونتيني، حسبنا لو شون والبوتونسيال والانرجي الكتروستاتيك. ليكزرسيس 2 كانت عندنا لي ديستريبيسيون كونتيني، طبقنا تيوريم دو غوس، حسبنا اش لو شون وحسبنا لا فورس الكتروستاتيك. دونك الا لاحظتوا معايا هاد ليكزامان راه شامل. دابا غنمشيو ليكزرسيس 3. ليكزرسيس 3 غنهضروا فيه على لي كونديكتور وغنساليو بلي كوندونساتور. دونك تشوفوا معايا هنا، خصك تكون ضروري لي كونديكتور ولي كوندونساتور، خصك تكون قاري الكور، خصك تكون فاهم الكور. الكور اللي حطيت هذوك لي 3 فيديو ديال الكونديكتور والكوندونساتور خصك تشوفو دونك باش تفهم مزيان شنو. الا كنتي شايفهم غتلاحظ انه التمرين غيجيك بسيط، وكلشي هادشي اللي كاين هنا انا ديجا هضرت عليه وديمونطريت عليه. مي حنا غنتعاملوا معاه على اساس انه اكزامان وغنحاولوا نخرجوا. مي تقدر تفهم، غتفهم معايا كلشي، مي انا كنصحك باش تشوف الكور حيت فيه لي ديتاي بزاف. سوا ان كونديكتور سفيريك، دونك هنا غنهضروا على كونديكتور سفيريك اش دو غايون ار 1 بورتون لا شارج كيو. نحاولوا نرسموا. دونك ها هو عندنا واحد الكونديكتور، واحد عطينا لا ديفينيسيون ديال الكونديكتور وعطينا شنو هو كونديكتور اون ايكيليبر اكسيتيرا. دونك عندنا هو السونتر ديالو او وعنده واحد الغايون كروندير. دونك هنا هو كيكون عامر ماتيريو فيه شي حاجه، هذا هو الكونديكتور ديالنا ياك. واش فيه واحد لا شارج كيو. ما نجاوبش حيت الا حطيت لا شارج كيو بحال غنولي جاوبت على السؤال. دونك قالك بورطون واحد لا شارج كي. هذا الكونديكتور غنسميوه ا، هو الكونديكتور ا. كونديكتور اون ايكيليبر كيف قلت لكم هذاك الشيء ديال الكور غتلقى الاسئله هما هذوك، اي تمرين ديال الكونديكتور غيعاودوا لكم هذاك الشيء ديال الكور اي سو بوزي اون ايكيليبر. ها هي واحد عندنا اش كونديكتور اون ايكيليبر. اوتوماتيكمون كونديكتور اون ايكيليبر هضرنا على لو شون على الانتيريور يكون ايكال زيرو، البوتونسيال هذا زيرو، لي شارج راهم ريبارتي اون سيرفاس اكسيتيرا. هذاك الشيء كامل اللي كنا كنعرفوا هما غيقولوا هنا. قال لك كومون اي ريبارتي لا شارج كي دون لو كونديكتور اش ا اي افيك كيل دونسيتي. دونك لا كيسيون شنو هما هذا لا شارج كي فين غتكون ريبارتي؟ سيرفاس. علاش؟ اون سيرفاس. انا نقول لكم علاش. حنا ديجا كنا هضرنا عليها، قلنا كونديكتور اون ايكيليبر كنلقاو ان او ا لانتيريور ايكالا زيرو، ياك ولا لا ديالو؟ الا كانت او ا لانتيريور ايكالا زيرو لو فلو هو الانتيغرال دوبل ديال اش ديال او دي دو اس، ياك. الا كانت او ايكالا زيرو لو فلو ايكالا زيرو باغ ابليكاسيون ديال تيوريم دو غوس. شنو هو لو فلو؟ هو السيغما ديال لي كيو ا لانتيريور سور ايبسيلون زيرو ايكالا زيرو. يعني الا كانت كيو انتيريور ايكالا هادي الفلي ايكالا زيرو، يعني كيو انتيريور ايكالا اش ايكالا زيرو. يعني شنو هي كاين لا شارج توتال ا لانتيريور ايكالا زيرو، يعني سيغما ديال لو كيو بوزيتيف لي شارج بوزيتيف كيساوي سيغما ديال لو كيو ديال لي شارج نيجاتيف. يعني كونديكتور في الداخل ديالو راه غيكون دائما اش دائما قد لي بليس قد لي موان، يعني لا شارج ا لانتيريور زيرو. يعني الا زدتي الا قلت لك شارجي ما يمكنش لي شارج يكونوا ا لانتيريور تكون بليس ولا اكثر من الموان. العدد ديال لي بليس ولي موان ا لانتيريور قد دونك اوتوماتيكمون هذيك لا شارج كي مثلا الا كانت بوزيتيف غتكون ريبارتي اش اون سيرفاس، يعني غيخرج على برا. وقلنا ديما لي شارج اجوتي سون لوكاليزي اش اون سيرفاس، يعني لا شارج كي غتكون اش ريبارتي فاش في لا سيرفاس. هذه هي الديمونستراسيون اللي كنا درنا في الكور، هذه ضروريه. اي كونديكتور اون ايكيليبر لي شارج ديالو كيكونوا فاش كيكونوا في لا سيرفاس ديالو. دونك كيفاش عاوتاني هذه الاولى اي افيك كيل دونسيتي، بما انه اش شارج كاينين في السيرفاس اوتوماتيكمون في السيرفاس اش غنهضر على اش على لا دونسيتي غتكون سيرفاسي. دونك افيك اون دونسيتي اش سيرفاسيك. واجي نهضروا على هذيك لا دونسيتي سيرفاسيك اللي غتكون هي اش. شنو هي لا دونسيتي سيرفاسيك؟ هي سيغما هي كيو سور اش سور لا سيرفاس، ياك ولا لا؟ نقدر نكمل عاوتاني. هي كيو على السيرفاس. هاد لا دونسيتي واش انيفورم ولا ماشي انيفورم؟ حنا نشوفوا شنو عندنا. كيو هي لا شارج توتال فين كاينه؟ في لا سير فاش برا
على لا سيرفاس. دونك سيغما شناهي؟ هي كي. شنو هي السيرفاس ديال السفير؟ هي 4 بي اش شحال الغيون ديالها؟ اخ 1 او كاري، ياك ولا لا؟ بما انه هذا عدد راه ثابت. علاش؟ كار ار 1 راه كونستون. بما انه دونك راه لا شارج الخلاصه اللي غنوصلوا ليها ومعروفه هذه في الكور. دائما غير في ليكزامان كيكونوا لي كيسيون دو كور، ردوا البال. دونك كونديكتور هذه راه كيسيون دو كور. كونديكتور اون ايكيليبر، لي شارج مشارجي، دونك اوتوماتيكمون لي شارج راه لوكاليزي ولا هذيك لا شارج اي لوكاليزي اون سيرفاس افيك اون دونسيتي سيرفاسي كيفاش دايره كونستونت، يعني اولا غتكون هذيك لا ديستريبيسيون كيفاش دايره يونيفورم. واش متفقين ولا لا؟ مزيان. حنا دابا جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني قال لك كيلي اش لو شون او فوازيناج دي كونديكتور و جيستيفي فوتر ريبونس. هذا السؤال صعيب ياك؟ كاينه في الكور ديالنا. اش كنعرفوا؟ هذا خصك تكون عارفهم. لو شون او فوازيناج كيلكو سوا لا ناتور ديال اش ديال الكونديكتور او فوازيناج ديال الكونديكتور و لو شون à la surface، يعني في السيرفاس هنا شو هنا على surface ديال الكونديكتور و لو شون à l'intérieur ديال الكونديكتور. هادو ضروري غيسولك على شي وحده فيهم. دونك لو شون فاش في السيرفاس او فوازيناج سيرفاس هو سيغما على اش على على ايبسيلون زيرو عفوا. هنا هي سيغما على 2 إبسيلون زيرو، وهنا راه هي اش هي زيرو. واش متفقين معايا ولا لا؟ دونك هادو هما اش، هادو خصك تكون عارفهم. هادي كتسمى تيوريم دو كولوم، معروفه. دونك تيوريم دو كولوم اش كتقول لك؟ هي اللي كتعطيك لو شون او فوازيناج. دابا تبعوا معايا، هذا هو الكونديكتور ديالنا. انا نوريك ديمونستراسيون منين جات. هذا هو السؤال اللي طالبين منك. هي اش هو ديال تيوريم دو كولوم. قال لك شنو هو هنا؟ قال لك كيلي لو شون او فوازيناج دي كونديكتور، يعني حداه شحال. تبعوا معايا، هذا هو الكونديكتور ديالنا السي. هاو ناخذ منه غير هاد البارتي شويه منه. هذا هو الكونديكتور ديالنا حنا مسمينو ياك؟ او فوازيناج ديالو هنا في هاد البلايص قريب ليه. بغينا نعرفوا لو شون. دونك كيف منين جات هادي؟ تبعوا معايا، هي تيوريم دو كوم. دونك غناخذوا واحد سيرفاس دو غوس دي دو اس. دونك ها هي واحد دي دو اس اللي غتكون هنا سيرفاس دو غوس، هادي ديال لاتيرال وهادي اكسيتيرا. دونك الكونديكتور لو شون ديالو كيكون خارج من هنايا، بما انهم لي شارج بوزيتيف ها هو لو شون خارج. دونك شنو كنعرفوا؟ الفلو اش كيساوي؟ هو الانتيغرال دوبل ديال اش او سكالير دي دو اس، ياك ولا لا؟ اللي هو سيغما ديال لي كيو هي سيغما ديال لي كيو انتيريور سور ايبسيلون زيرو. متفقين معايا ولا لا؟ مزيان. على الانتيريور ديال اش؟ ماشي ديال الكونديكتور، على الانتيريور ديال سيرفاس دو غوس. سيرفاس دو غوس كنعاود انسيستي على سيرفاس دو غوس. هاد ديمونستراسيون ديجا درتها في الكور، هاي نعاودوها ماشي مشكل. دابا الا بغينا اليمونتير حيت حنا نخدموا على دي دو اس باش نبينوها. هاي دونك دي دو ديال الفلو ا ديريفي ديالو شنو هي؟ هذا ا ديريفي ديالو مع دي دو اس غتمشي غتبقى هي او سكالير دي دو اس ياك؟ و كيو غتولي هنا دي دو كيو على اش على ايبسيلون زيرو اليمونتير، يعني شحال كاينه ديال لا شارج دي دو كي ا لانتيريور. دونك شوفوا معايا او مع من غادا باراليل مع هاد دي دو اس. دونك شنو غيولي عندنا؟ هي او فوا دي دو اس عاديه. هنا اش غتولي عندنا؟ دي دو كي على ايبسيلون زيرو يكافئ اش او فوا دي دو اس. اش كتساوي؟ دي دو كي شنو هي في نظركم؟ سيغما راه هي اش هي دي دو كي سور دي دو اس. دونك دي دو كي راه هي سيغما دي دو اس. دونك ها هي سيغما فوا دي دو اس على ايبسيلون زيرو. غتمشي دي دو اس مع دي دو اس غتولي عندنا لو او شنو هو سيغما على ايبسيلون زيرو. بطبيعة الحال الا درتي فيكتور هنا غيكون فيكتور انيتور هنايا. هادي اش كتسمى تيوريم دو كولوم. دونك ها هي تيوريم. تقدر في كيسيون دو كور يقول لك ديمونطري تيوريم ديال اش دو كولوم. هي اللي درنا حنايا. دونك عقلوا على هادي وديجا هضرنا عليها في الكور. اللي حافظها غيقول لي ندير سيغما، ولكن راه قال لك جيستيفي فوتر ريبونس. متفقين؟
دونك هذه لا كيسيون دو كيسيون صعيبه. دونك لاحظتوا معايا كاع الاسئله اللي كنا جاوبنا عليهم في هذا ليكزامان ما صعابش بزاف. بار كونطخ هذه خصك تكون ديجا عارفها. 3 دوزو معايا لا كيسيون 3. دونك بالنسبه لا كيسيون 3 قال لك كاين لو بوتونسييل دي دو في كري او سونتر ديال لو كونديكتور اش ا بار اليمون دو سيرفاس دي دو اس. حنا عارفين واحد القضيه، شنو هو البوتونسييل دي دو في ديال اي نقطه كيما بغات تكون هي اش، هي 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 اش دي دو كي على لا ديستونس ار، ياك ولا لا؟ دونك هما لي سيرفاس، فين هما لي سيرفاس اللي كاينين هاد؟ هما هادو دي دو كي، ياك؟ بغينا نعرفوا البوتونسييل اللي كاين في هاد النقطه او. دونك هاد المسافه من هنا حتى لهنايا، ياك؟ من هنا حتى لهنا هي اش، هي ار 1 على اش على ار 1. هذا هو البوتونسييل دي دو في، يعني اللي غتابليكي واحد النقطه من هذا صغيره، هي واحد دي دو كي هنا على سونتر، حيت لي شارج كاينين فاش السيرفاس، المسافه راه هي كونتر. حنا عارفين انه البوتونسييل ا لانتيريور بما انه كيف قلنا الاو ا لانتيريور ايغال 0، دونك البوتونسييل ا لانتيريور في ان كونديكتور اون ايكيليبر لو شون ا لانتيريور ديالو كيساوي 0، يعني اوتوماتيكمون البوتونسييل راه هو الانتيغرال ديال لو شون، يعني كونستونت. بما انه كونستونت راه هو البوتونسييل في السيرفاس، يعني على البوتونسييل هنا كله راه هو البوتونسييل في السيرفاس على برا، ياك ولا لا؟ دونك دوز عاوتاني شنو قال لي في لا كيسيون هذا par élément de surface là on déduire le potentiel ديال الكونديكتور. دونك البوتونسييل ديال الكونديكتور هو الانتيغرال ديال هادي، ياك ولا لا؟ دونك في هو الانتيغرال ديال اش ديال تي دو في، هو الانتيغرال ديال دي دو كي هي اش هي كي كامله. دونك 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 الانتيغرال ديال دي دو كي هي كي توتال كي على ار 1. هذا شنو هو؟ راه هو البوتونسييل في لا سيرفاس، هو البوتونسييل كامل ا لانتيريور ديال الكونديكتور كامل، هذا هو في ا لانتيريور. دونك البوتونسييل هنايا هو البوتونسييل في السيرفاس ديال السيرفاس، هو البوتونسييل هنا، هو البوتونسييل هنا، والبوتونسييل هنا، حيت البوتونسييل في الكور ديالنا راه ديال واحد الكونديكتور راه كونستون. اون ديدويغ لا كاباسيتي ديال هذا الكونديكتور. 4 هنا غولاسيون، الا حسبتي البوتونسييل اوتوماتيكمون عرفتي. دونك لا كاباسيتي شنو هي ديال الكونديكتور؟ هي كي على في، ياك ولا لا؟ هو لا شارج على البوتونسييل. دونك ملي غتحيد هاد كي غتقسمها على هاد كي على في، غتمشي كي مع كي وغتطلع هذيك الفوق، دونك غتولي 4 بي ايبسيلون 0 ار 1. ها هي دونك هادي هي لا كاباسيتي كي على في، غتختزل كي مع كي وغتطلع هذيك الفوق. غراتوي هاد لا كيسيون. قال لك كيلي فينا هو عاوتاني، قال لك ان اوتر دابا سالينا مع هاد الكونديكتور اش كونديكتور ا. دابا غيتزاد عندنا كونديكتور اخر اللي هو الكونديكتور اش اللي هو كونديكتور بي. ها هما غيقولوها لينا. شوف اش قال لك هنايا، قال لك ان اوتر كونديكتور بي سفيريك اي كرو. عارفين شنو هو كونديكتور كرو؟ نعاود نرسمو هنايا باش نفهمو مزيان. كونديكتور كرو هو واحد الكونديكتور فيه واحد الكافيتي خاوي من الوسط. دونك شوفوا معايا، هذا هو الكونديكتور ديالنا ا. انا صغرته غير باش يبان لينا واحد، هذا هو الكونديكتور ديالنا ياك. غتجي غتحط ليه اش، غدير فاش داير بي واحد الكونديكتور بي. هذا الكونديكتور بي عنده اش، عنده واحد الكافيتي، يعني نورمالمون خصو يكون عامر. هذا هو الكونديكتور بي. هذه اللي فيها الماتيريو، ها هي لا ماتيير، هو راه سفيريك ولكن خاوي من الوسط. هنا كاين الماتيريو، فهمتي، حديد شي حاجه تخيلها بحال هكا، وهنا خاوي، وهذيك الخويه ديالو في الكافيتي غنحطوا الكونديكتور اش. دونك هذا هو الكونديكتور بي. هنا شنو كاين بيناتهم؟ هاد البلاصه كاين لو في خاوي، ياك ولا لا؟ دونك هاي نقراو بعدا باش نفهمو مزيان. قال لك un autre conducteur B sphérique et creux de rayon interne R2 et externe R3. لا حنا غنصايبهم، هو هذا من هنا حتى هنا R2، من هنا حتى هنا R3 qui porte H la charge Q. قال لك initialement neutre entoure le premier conducteur A اللي عنده لا شارج Q. حنا عارفين ان هذا عنده واحد لا شارج Q، بما انه قال لي Q راه بلوس Q يعني بوزيتيف. هاي Q غنسبوزي انه
هذا الكونديكتور ا ديالنا راه فيه واحد لا شارج كنا قلنا عليها، فيه واحد لا شارج باش نقدر نكتبها هي كيو ياك. دابا هذا الغايون ديالو شحال؟ ار 1 اللي كان عندنا اللي خدمنا به الاسئله الاولانيه. دابا هذا الكونديكتور 2 هذا الغايون ديالو انترن ار 2 والغايون ديالو اكسترن اللي هو ار 3. دونك سي نورمال غتكون عنده واحد لا فاس سيرفاس اللي غنسميوها اس 2 وهنا مثلا نسميوها ولا اس انترن سيرفاس انترن ديالو وعنده واحد السيرفاس اكسترن ديالو، يعني عنده جوج ديال لي سيرفاس اللي هنا واللي هنا. متفقين؟ دونك هذا هو هنا في الاخر غتلاحظوا انه راه بحال بغاو يصايبوا لينا كوندونساتور. التمرين كيبدا بكونديكتور وكيسالي باش بكوندونساتور بحال ليكزامان اللي كان قبل. لا لاحظتوا معايا بدينا بالبلون وخدمنا به ودزنا عاوتاني لدو بلون وولينا في كوندونساتور، مع العلم انهم راه فاكولتي في شكل دونك راه كلهم عندهم نفس السياق، الالكتريسيتي الالكتروستاتيك يعني نفس لي زيكزيرسيس تلقاهم كياخذوا من نفس المصادر نفس الكتب نفس داكشي اللي كنخدموا بهم كاملين. يعني المنهجيه خصك تفهمها تولي عارف المنهجيه اللي غيتحط بها بالاكزامان باش تعرف تتعامل معاه. دونك كيلي اش هنا السؤال قال لك هذا انيسيالمون نوتر. دونك هذا الكونديكتور هذا كيفاش داير نوتر؟ يعني لا شارج توتال ديالو راه ماشي نوتر ما فيه والو، لا راه لي شارج بليس قدهم قد لي شارج موان، يعني خاوي بحال كيبان لي انه لا شارج توتال ديالو زيرو. دابا شنو غيدوزو؟ قال لك في لا كيسيون اين فين وصلنا دابا لا كيسيون 5. دونك درنا 4 5 قال لك كيل لا شارج كيو بي دو اش دو بي ديال الكونديكتور بي كومونتيل ريبارتي. يعني بغينا نعرفوا مين غنحطوا هادو اسوسياسيون ديال لي دو كونديكتور غيوليو عندنا فيهم واش دي زانفلونس ياك ولا لا. دونك في لا كيسيون اش هنا في لا كيسيون 5 نقدر نرسم هذه الرسم غنحطوه لهم في لا كيسيون 5 حيت قال لي كومون ريبارتي دوك لي شارج. دونك هاد لي شارج بليس هنا شنو كاينين لي بليس و لي موان. دونك هنا غيبداو لي اش لي زانتيراكسيون بين لي شارج. دونك لا شارج بليس اش غدير؟ غتجر عندها ديك شارج موان، يعني غيبدا لينا هنايا لاباريسيون ديال لي شارج موان في هاد لا سيرفاس. علاش قلنا اي حاجه شارجي؟ دونك لي شارج لوكاليزي فين كيكونوا فين كيتموضعوا لينا لي شارج في لا سيرفاس. شحال عندي من شارج هنايا كي بحال مثلا عندي 100 شارج، شحال غتجر بوزيتيف شحال غتجر من شارج نيجاتيف؟ غتجر اكزاكتومون قد داكشي. دونك لا شارج اللي غتبان لينا في هاد السيرفاس على الانتيريور هاد الانتيريور ديال هذا هي موان كيو. دونك اوتوماتيكمون هذيك موان كيو اللي تخبات اللي بانت لينا هنا هاد لي موان خرجوا برا دخلوا لداخل لي بليس فين غيمشيو؟ بليس مع البليس غتكون ريبيلسيون. دونك ها هي دونك هادو هما لي شارج بوزيتيف غيخرجوا على برا. بما انه نوتر شحال لا شارج اللي غتكون خرجت هنا موان كيو؟ دونك راه اوتوماتيكمون هنا خصها تكون عندنا اش بليس كيو باش لا سوم ديالهم يعطينا زيرو باش يبقى اش هذاك الكونديكتور نوتر. دونك شنو قلنا هنا؟ هذا باش غنجاوبو نقدموا لهم السؤال. قال لك كاين لا شارج كيو بي ديال اش دونك بالنسبه لهذا الكونديكتور بالنسبه للكونديكتور اش بي راه اش عندنا كيو انترن ديالو ديال السيرفاس انترن ديالو راه هي موان كيو ياك ولا لا؟ و كيو ديال السيرفاس اكسترن شحال غيكون عندنا؟ هي بلس كيو. لا سوم ديالهم كيو ديال بي راه ايكالا زيرو. علاش؟ حيت اصلا راه هو نوتر، راه لي شارج ما كيتزادوا ما كيتنقصوا، راه غير لا ريبارتيسيون ديال لي شارج اللي كتبدل. ديكالاج بحال هذا كيجر عنده راه ماشي لي شارج كينقزوا من هنا كيمشيو هنا ولا لا، غير لي بلوس كتجر عندهم اش لي موان، ولكن لا سوم ديالهم راه كيبقى كيساوي اش كيساوي زيرو. متفقين معايا ولا لا؟ دونك هنا دو كونديكتور اون انفلونس، ها هو هذا انفلونس على هذا غير ليه هذيك لا بولاريتي ديالو. غنمشيو لا كيسيون سي 6. دونك لا كيسيون 6 حتى هي غنحتاجو نرسمو فيها باش نوضحو اكثر. دونك شنو قالك؟ قالك اون مي لو كونديكتور بي او سول كيل اي لا نوفيل ريبارتيسيون دي شارج. دونك هاد الكونديكتور هذا باش كدير غديرو فاش ياك كنا عارفين انه لو سول اش كدير كتنوتراليزي. دونك هاد لي شارج على الاكستيريور هنا شنو غيديروا؟ غيهبطوا اش يهبطوا. دونك عقلوا دائما تسمع غوليه شي حاجه بلو سول عرف راه اوتوماتيكمون غتحيد منا اش لي شارج دوك النوتراليزاسيون.
بحال هنا غيطلعوا لي زيليكترون غيتلاقاو مع لي بلس وغتنوتراليزا. دونك العمليه اللي كدير الوصول هي نوتراليزاسيون ديال لي شارج. سي نورمال مع من درناها اون كونتاكت، درناها اون كونتاكت مع اش؟ مع لا فاز اكستيريور. دونك كي اكستيريور ديالنا شحال غتولي ايكالا اش؟ زيرو. دونك قراو السؤال قال لك اون مي لو كونديكتور بي او سول كيل اي لا نوفيل ريبارتيسيون ديال اش؟ ديال لي شارج. دونك كي اش غتوقع عندنا؟ نوتراليزاسيون، يعني كي اكسترن ديال اش؟ ديال بي ايكالا زيرو. يعني علاش؟ حيت وقعت لينا نوتراليزاسيون ياك. و كيو بي انترن ديالو راه باقا هي هذيك، هي موان كي. و كي ا راه هي اش؟ هي بلوس كي اللي كانت عندنا. دونك لو سول حيد لينا دوك اللي على الاكستيريور ياك. من بعد منها ندوزو ياك السؤال قال لك كيل لو بوتونسييل في بي ديال الكونديكتور بي و ديتيرميني اش؟ لو نوفو بوتونسييل ديال الكونديكتور ا. هنا ردوا معايا البال، هنا كاين بياج 7. دونك اي حاجه غوليي او سول ياك اوتوماتيكمون البوتونسييل ديالها ايكالا زيرو. البوتونسييل ديال السول زيرو. اي حاجه ترتبط هاد الكونديكتور بي الى غولينا اش بلو سول راه اوتوماتيكمون اش راه اوتوماتيكمون ايكالا زيرو. دونك هنا قال لك اون مي لو كونديكتور بي او سول كي لا نوفيل ريبارتيسيون. في 7 قال لك ديتيرميني لو بوتونسييل في بي ديال لو كونديكتور. دونك الكونديكتور اش بي راه اش راه غولي اش au sol. Donc automatiquement V ديال اش de P égale H égale 0. Donc ربطنا بالبوتونسيال منعدم. دونك اوتوماتيكمون حتى هو غيكون البوتونسيال ديالو ايكالا 0. مزيان. ندوزو ايضا السؤال 8. دونك لا كيسيون 8 اش كتقول لينا؟ قال لك ديتيرميني لو نوفو بوتونسيال ديال اش؟ ديال الكونديكتور ا. دابا الكونديكتور اش دو بوتونسيال دو كونديكتور ا. دابا الكونديكتور ا شنو هما لي شارج اللي دايرين بيه؟ كاينه هاد لا شارج بلس وكاينه لا شارج موان، يعني بحال الكونديكتور ا راه عنده. دونك في ديال الكونديكتور ا راه هي اش ياك. دونك نعاود نقرا لكم السؤال. ديتيرميني لو نوفو بوتونسيال دو كونديكتور ا ياك ولا لا؟ دونك هذاك الكونديكتور ا شنو هما دايرين بيه؟ ها هو كاين هاد لا شارج بلس وكاين لا شارج موان ياك ولا لا؟ دونك راه هذاك هو البوتونسيال ديال هاد السيرفاس ديالها زائد البوتونسيال اللي كاين هنايا. واش متفقين؟ حيت هذاك الشيء غادي غيتجمعوا. دونك هو اش؟ هو البوتونسيال اللي كان عندنا في الاول ها هو كي سور 4 بي إبسيلون 0 فوا لا ديستونس ار 1 هو ديالو اللي كان عنده نورمالمون بلس. وكنردوا البال شنو قلنا راه السوم الجبريك البوتونسيال ديال هاد البلاصه الثانيه ياك ولا اللي غيكون هنا كاينين دي شارج، كاينه بحال تعتبر بونكتيل. هاد لا شارج راه موان كي ياك ولا لا؟ بلس لا شارج الجبريك كتحطها كيف ما هي موان كي سور 4 بي إبسيلون 0 اش ار 2. دونك هو البوتونسيال اللي كان بحال غنقصوا منه لانفلونس ديال هاد لي شارج. بحال كاين واحد الشارج دابا شوف ها هو واحد النقطه مثلا السونتر او هنا عندي واحد لا شارج هي اللي كاينه في ا بلس كيو كامله وهنا كاين عندنا واحد لا شارج موان كيو كامله. دونك لو بوتونسيال في هذا شنو هو البوتونسيال اللي غتكريي د لا شارج كي زائد البوتونسيال اللي غتكريي د لا شارج موان كي بلس ها هي وهذه موان ها هي لا ديستونس اللي كتبعد بها هذه هي ار 1 لا ديستونس اللي كتبعد بها هذه هي اش؟ هي ار 2. متفقين ولا لا؟ مزيان. دونك وغنوحد المقامات. دونك نوفيل بوتونسيال في ا شنو هو؟ غنوحد هذه نعمل كي سور 4 بي إبسيلون 0 اش غيبقى لي هنايا؟ غتبقى لي 1 على ار 1 ناقص 1 على ار 2. الا بغيتي تبسطها في ا كي سور 4 بي إبسيلون 0 اش ار 1 فوا ار 2 ها هي ار 2 موان ار 1 ها هي البوتونسيال. وحنا قربنا هادشي ديال لي كونديكتور غتخدم غير واحد جوج تمارين. لاحظوا معايا انه خدمنا ليكزامان الاول لقينا فيه بلون.
كنت انا متاكد 100% انه الناس اللي متبعين معايا غيمشيو ليكزامان، ولا قدرتوا ديروا هاد العمليه من نساليو البريباراسيون مشى ليكزامان، غتجيو قول لي واش بصح واحد 16 نقطه، جي في شي كومونتير وكتب لي هذاك واش بصح هاد 16 نقطه ولا 15 نقطه، غتلقاها بقات كتعاود. الناس اللي مبريباري مزيان ضامن هاد علاش، حيت هاد لي كيسيون كيبقاو غير يتعاودوا. ما كاينش حتى اغلاط في الكالكيل، حيت باينه لا كاباسيتي معروفه، ديك الاسئله النتيجه راه كتكون معروفه. دونك سير عاوتاني ديتيرميني نوفو بوتونسييل. ها هي اخر حاجه، شنو قال لك؟ قال لك كو ريبريزونت لاسوسياسيون دي دو كونديكتور ا و بي. اش كنسميو هادو؟ حنا راه عارفين وكخدامين به من الاول، عارفين شنو هذا، راه هو كوندونساتور. دونك شنو عندنا؟ ا اي بي شنو هما؟ راهم كيفاش دايرين؟ دو كونديكتور اش اون انفلونس توتال. شنو كنقصدوا اون انفلونس توتال؟ يعني كاع لي لين دو شون اللي كانوا كيخرجوا من هذا، واش كانوا ياك واش كانوا كيمشيو عند هذه ولا لا؟ هما كلهم اللي كيخرج من هذا كيمشي عند هذا، اللي كيخرجوا من هذا كيمشيو هذا كلهم. دونك هاد لي دو كونديكتور اون انفلونس توتال. دو كونديكتور اون انفلونس توتال يعني اش؟ يعني راه واحد كوندونساتور، وهذاك الكوندونساتور كيفاش دايرين؟ دو سفير، دو كوندونساتور سفيريك ياك. وقال لك كالي سا كاباسيتي، لا غولاسيون ديال الكاباسيتي ديال الكوندونساتور شنو هي؟ هي كي على لا ديفيرونس دو بوتونسييل في ا موان في بي. غير هذا الكوندونساتور راه غولي بلو سول، يعني هذه اش؟ زيرو، بقات لي غير في ا، في ا اللي في انفلونس، دونك هذه راه ايكال اش زيرو. دونك هي كي سور في ا، و في ا شنو هي؟ ها هي. دونك غتمشي كي مع كي وغتقلب. ها انتم عوضوا في ا حطوها هنايا، دونك اش غيولي عندنا؟ هذه غتلقى انها غتقلب غتولي 4 بي إبسيلون 0 R1 فوا R2 سور R2 موان R1. وها انت لقيتي لا كاباسيتي. راه ديجا كنا درنا في الكور لا كاباسيتي ديالها ديال واحد الكوندونساتور اللي كيفاش داير سفيريك، وهذه هي لا فورميل ديما كتبقى تخرج لينا بحال هكا. دونك ها هي تقلب هذا طلع الفوق وكي غتمشي مع كي، وهذه هي لا كاباسيتي. دونك هنا سالينا ليكزيرسيس 3 اللي كان فيه اش لي كونديكتور اون ايكيليبر او لي كوندونساتور. في هذا ليكزيرسيس شفنا كوندونساتور سفيريك، من بعد غنشوفوا الكوندونساتور ايضا سيلندريك.